على عيونها شلون طلعوا شعراتها بحيروا العقل. شو رايك زبط لك اياهم مثلها؟ ها؟ يخرب بيتك بالحرق، شو عملت؟ والله تفركشت. عادي انه اتفركش مو هيك مدام؟ مو طبيعي، مو طبيعي. لك انا المو طبيعي، لك انت مو طبيعية. روحي الله يسعدك. باي حياتو. لك انت الك عين تتصل كمان؟ لا بدي اسمع ولا بطيخ. اسمعني، مو انا اللي بنحكى معها هيك بنوب. ها؟ لك انا هيام، بتعرف شو يعني هيام؟ لك انا بس على ساعتين، ساعتين بتنزل صورتي على الدولار. روح انقلع، فكر ما في وراي رجال يعني؟ ما بدي اسمع ولا كلمة، داخلي منك العمى. زعجني. اختي. شو بدك؟ بدك البطاقة؟ لا، وجهك بطاقة. بس لا تزعلي مني بخصوص تأخيرك بحيل بالليل. اختصر. يعني كثر الكلام بخصوصي من بنات وحدة شي، وأنا خايف يوصل الخبر للمدير ونتبهدل. تعا شوي. ستو؟ يا عيونه. انت مين اللي حطك هون على هذا الباب؟ انتي انتي. ايه، وما حدا بيشيلك من هون غيري انا. Okay؟ Okay okay. تشاو ستوف. تشاو تشاو. قال خايف قال. ميرسي. جبت لك فنجان شاي اخضر. ليش؟ سمعت عم بيقولوا بالتلفزيون انه كثير كثير مفيد للبشره هو والتفاح الاخضر، صحيح مدام هالحكي؟ حط الفنجان من ايدك وبوشك على المطبخ، يلا. ما بدي، بدي ضل كمش للفنجان، بعدين بركي وقعت لشي شعره هون، إيه ما حلوة مشان سمعة المحل. نادر، نادر، فوت لجوا عم اقول لك. مالي فايت، انت خليك بشغلتك ولا بشغلتي. مو هيك مدام؟ نادر، نادر، عم اقول لك فوت لجوا. سامر، سامر، تعال عندي، تعال عندي. لك يا سليم يا سليم، خليه واقف، بشو مضايقك؟ لك ايه هذا حكينا، ان شاء الله بتقبريني بس جكارة. لك دشر ايدك بقى عن شعراتها، خليها تشرب لها شوي، ما بيصير تشربهم باردين. عم فكر اعمل لك شوية زنجبيل مع كافور، بركي بتهدي قطعينك وهواكي. قولي على قطاطك، لا خلينا على الشاي هلا. قولك لا والله انا بشربك بايدي، ان شاء الله بيقبروني يا شفاف. هلا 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 بتاخذوا بتطلعوا من الصالون، فهمت هلا؟ وبوس ايدك يا سليم، وبوس ايدك، طول بالك مشان الله. على شو بدي طول بالي؟ على شو بدي طول بالك؟ شايفه شو عم يعمل؟ لك مدام شكري، مدام شكري، انت بتعرف مين جوزها؟ لك والله بيسكر لي الصالون، بيخرب لي بيتي، انا ما بدي يخرب بيتي. لك والله بعرف حمار وغلط، هلا انا بحكي معه مشان الله. مو هو الحمار، الحمار اللي خلاكم تشتغلوا هون عنده بالصالون. ليك يا عيني، هون غير كل شيء عرفتيه برا. يعني هون في أنظمة وفي قوانين بدك تمشي عليها. هو صحيح أنا ماني ماشي عليها، بس أنتو ضروري تمشوا عليها. كيف يعني؟ يعني يا عيني بدك تكوني لبوة، لأنهم بياكلوكي وبيستأكلوكي. طبعا أنا مو بس عم بحكي عن الشباب، وعن البنات كمان. اي ليه؟ بس ما كانوا يقولوا لنا هيك ها. أنا هلا عم أقول يعني بدك تديري بالك لبين ما يطلع لك شوية ريشات تعرفي تطيري. طيب يسلموا هيام، وين الحمامات هون؟ من هوني. يسلموا. هلا حيوان شو؟